السلام عليكم ومرحبا بكم. بعض الاخوات اللي قالوا لي شاركي معنا الورقة ديال البسطيله مين تاخديها. البنات هذه هي الورقة اللي ناخذ انا مده 8 سنين وانا ناخذها من ميركادونا، مصادر فيلو. نهار عرفتها وانا ناخذها. هاد الورقة كما تشوفوا فيها 250 غرام وفيها 8 حتى ل 10 ديال الوريقات. المصادر فيلو عقلوا عليها مزيان، دايرة 2 الاورو، ما فيها حتى حاجة، لا كحول لا l'alcool، ما فيها حتى حاجة هاد الماسة، ولا grasa ولا حتى حاجة. هاد الورقة اللي تنجح معاك من الاول، ديري بها بسطيله، بريوات، بقلاوه، السيجار، تعمري بها المالح والحلو كما بغيتي ديري بها. وكاين هنا بزاف اشكال وانواع تاع les quiches وديال البيتزا، هادوك فيهم الكحول، هادوك كلشي فيهم l'alcool. المهم البنات هذه هي، ديروا لها screen وخذوها حتى نتوما.